مكتبة ما فيهاش كتب، ينفع الكلام ده؟ أنا مكاوي هقدم لكم حكاوي مكاوي. شركة أودوبيل الأمريكية فتحت مكتبة ما فيهاش كتب موجودة في ولاية نيويورك. بس خليني أقول لك إيه اللي بيحصل فعلا. مكتبة بالكامل للكتب الصوتية. تدخل تلف تتفرج هتلاقي شرائح صوتية محطوطة على حوامل، تركبها في الجهاز وتسمع بسماعات. ولو ما بتحبش السماعات تقدر تدخل غرفة استماع بمكبرات للصوت. وتقدر كمان تعمل اشتراك في المكتبة أو تشتري أي كتاب أنت عايزه. المفاجأة لو معاك حساب على أمازون ليك مجموعة كتب مجانا. الأرقام بتقول إيه؟ سوق الكتب الصوتية في أمريكا لوحدها وصل ل 2.22 مليار دولار، ده في سنة 2024. طب تفتكروا الفكرة ممكن تنجح في مصر؟